أهلا وسهلا يا جماعة، جون وياكم. دا أحس بكم هواية. أعرف إنه الوضع هسه دا تعيشون كل صعبة. لما أي إنسان يعيش بالمعاناة أو بالألم أنقهر عن هذا الشيء. إحنا مثل إنسان بصفحة، إحنا إيش قد شاطر. أنتوا مثلا خلقتوا الرياضيات، مستحيل، فظيع. يعني حتى بعدين نستخدم بالرياضيات حتى نروح للقمر. شنو إحنا يعني مثل إنسان إحنا الشاطر كلش، بس بغير صفحة ما نقدر نشوف حتى الوجهة نظر الجيران. يعني ما أقدر أشوف الوجهة نظر الغير ناس، يعني حتى لو هو يمي وعارف حياته ونعيش، إحنا نعيش سوية. يعني ما أفهم حقيقة يعني شلون حياته وتفكيره شعوره. بس أحس شعوري يكون المناظر إنه دا أشوف العالم. أنا جوعان وأشوف فد شخص بالشارع ويقول فد شيء عادي، وأشوف ليش يجي قال، يعني مو زين هذا الشخص طا. بس من أجي من وراء الغداء وأشوف نفس الشخص يقول نفس الشيء وأقول حبيبي مو ما يخالف، يعني مو مشكلة. يعني الإنسان شاطر كلش، نقدر نروح القمر، بس هم يعني ما نقدر نفوز فوق الشعور مالتنا من داخل. يعني هذا الشيء كلش صعب لنا. وبعد أصعب لما إحنا نعيش بالألم وبالمعاناة. لما إحنا نشوف أو نعيش بالألم أو معاناة، يغير المخ. يعني مو بس التفكير، المخ هو نفسه يغيره. لأن إحنا مثل يعني بشر ما نريد هذا الشيء يكون، ما نريد نعيش هذا ألم. فبعدين نشوف بس من الخطر أو من العدو، منو عدوية منو مع عدوية، يعني من وين يجي الخطر. كلنا بدينا الحياة مثل طفل بلا سوج، ويا بس حب بقلب، ومن وراء الألم والخوف. يعني إحنا الوجهة نظرنا يغير، وشون نشوف العالم ونشوف الغير يغير. ولما أنتوا تعيشون حلقة أشياء صعبة، يعني الحياة يومية يكون حلقة صعبة، ببوق وقتل وظلم بكل صفحة، وهم يجي من خارج. يعني ظلم والموت يجي من غير دولة، من يعني دولي أو غير دولة. بعد أصعب، يعني شلون تقدرون تعيشون تشوفون يعني في شكل واضح؟ صعبة جدا. أكو ظلم، إنه مو كل شيء عدل بالدنيا، أكيد لا. ليش في الدولة عندها قوة هواية وعندهم أكل وعندهم يعني أمان، وبعد دولة ماكو؟ ليش؟ أكيد واحد راح يكون يحس عصبي، angry. يعني مو صدقكم. بس أعرف إنه لما نشوف العالم هيجي، إنه فد ناس زين وغير ناس مو زين، هذا صحيح وهذا الشيطان. يعني مو أشياء، قصدي ناس. هذا الناس لأن هم من هذا العائلة، أو هذا الناس لأن هو عنده هيك الدين، أو هذا الناس لأن هي بنية. هذا الشيء مو زين. يعني عندنا نفس الشيء هنا بالأمريكا. يعني واحد يشوف فالشخص يعيش بالشارع ويفكر يعني سوتشة
يقدر يقوم يشتغل مثل أنا اشتغلت. سوتشا إذا ما عاد أكل مو مشكلتي. بس هذا مو الحقيقة كاملة. يعني حقيقة كاملة إنه أكيد هو دا يسوي قرر إنه ما يساعد نفسه، يعني يسوي الموقف أنقص، يعني بعد أسوأ. أكيد بيسوتش، بس هم ما بيسوتش. يمكن يعني بالبيت لما كان طفل كلش مو زين سووا عليه، أو عدا يعني فد مشكلة صحي كلش صعبة حتى نشوف الوجهة نظر للغير. ولما أكو فد مشكلة سياسية أو يعني بالحرب أو عنف هيجي، بعد أنقص يكون. أعرف إنه داخل كل شيء كل العراقيين كلكم تردون يعني عراق قوي وخير، ما بي قتل، ما بي يعني ظلم، كلكم تردون هذا الشيء. بس إيش قد مشاكل يكون، شلون تقدرون تصلحون هالقد يعني مشكلة بمستوى واحد، مستوى ثاني، مستوى ثالثة. يعني صعبة جدا المشاكل. ما نقدر نسيطر الباقي أو العالم، بس نقدر نسيطر لنفسنا. ماكو إنسان بالدنيا، ماكو أي قوة بالدنيا يقدر يسيطر عن قراري، تفكيري، عقلية مالتي. يعني ماكو إنسان بالدنيا يقدر ياخذ هذا الشيء من عندي. إذا نختار الطريق من العمل، إحنا نشوف العالم بشكل يعني بغير شكل، نشوف عن الناس بغير شكل، يعني نفكر عن نفسنا بغير شكل. وكل هذا أشياء صغير يسوي تغيير كبير وراء الوقت. ولما هواية ناس من عندنا نسوي نفس الشيء. بس بالعكس هم صحيح، إذا نمشي بالطريق من وراء الخوف ومن وراء الكره، هذا هم يؤثر شنو نسوي، شنو نفكر، شلون نشوف غير الناس، شلون نشوف الوضع. وهذا هم وراء الوقت وويا هواية ناس يسوي تغيير كبير. بعدني أصدق إنه إحنا نقدر نغير نفسنا ونقدر نغير العالم، نقدر نغير المجتمع مالتنا، بلدنا. نقدر حتى لو تعيشون معنا إنه ما أقدر imagine، يعني ما أقدر أفكر بي، لأن أنا عايش يعني حياة أسهل، وهذا مو عدل هذا. بس حتى لو تعيشون هيجي ودا تعيشون هذا هذا النقطة بتاريخكم، إن شاء الله تختارون الأمل. إذا تسوون هذا الشيء مستقبلكم راح يكون أحسن. أصدق هذا بصراحة. أوكي، ما عندي شيء بعد. أكو شيء بعد. مع الأسف يعني قلت هواي مرات، بس مع الأسف إنه أريد أسوي بعد فيديوهات. قلبي يريد أسوي هواي أكثر من ده أسوي، حتى نحكي بعد، أجاوب رسائل مالتكم بعد. بس ماكو وقت، لأن يعني ما دا أجيب راتب وفلوس ما أقدر. فإذا تحب الأشياء إنه أنا دا أسوي على الإنترنت، هذا فيديوهات وكل شيء، يمكن أقولكم يعني إذا أكو فد شكل تقدرون تساعدوني ويا هذا، يمكن أكو طريقة نقدر نسوي. أوكي. I'm sorry عن العربي كلش تعبان وما حلو. I'm sorry عن هذا الوضع. إذا أنتوا تعيشون بالألم، والله I'm sorry. بعدنا نشتغل
كلنا سوية. أوكي، كلنا، مو مهم منه، كل إنسان نقدر نشتغل سوية على مود شيء أحسن للمستقبلنا. نقدر. أوكي، إن شاء الله. نحكي بعدين. باي باي. هلو.